بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. شلونكم بنات؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير والسلامة. طبعا اعتذر من عندكم، صار لي اسبوع ما منزله فيديوهات، انه يعني ما كان عندي stand. العفو، هاي انا بالحديقة صوت السيارات، فاعتذر من عندكم. السبب كان لانه ما عندي stand مال كاميرا، ال stand مالتي مالت الكاميرا انكسرت طبعا. وفهسه حاليا يعني على ان شاء الله خدمة توصيل، راح يجيبوا لي stand، وان شاء الله stand اصلي يجيبوا لي مثل ال stand مالتي اللي انكسر. دا انتظر خدمة التوصيل يجيبوا لي stand. المهم قلت خلي اليوم انزل لكم فيديو قصير فقط اقول لكم شنو سبب تاخيري. صوت السيارات طبعا كلش مزعجه. شوفوا هسه هنا، انتظروا شويه. طبعا اليوم مطر والجو كلش غيم مثل ما تشوفون. شوفوا، خليني اروح افتح الباب واجي. هنا جنونة واقفة جوا المطر. جنو، شو تسوين؟ لا تطلعين وجهك، وجهك لا تطلعي. شو تسوين جوا المطر واقفة؟ ها؟ المطر حلو؟ صدق؟ ديري وجهك، ما صوره. مطر حلو؟ ان شاء الله مطر خير وعافية علينا وعليكم يا ربي، وان شاء الله يا رب العالمين ربي يرفع علينا هاي الغمة عن هاي الأمة ونخلص من وباء كورونا. وشوفوا طبعا أنا كلش كلش أحب المطر. شوفوا هنا الحديقة مالتنا. ان شاء الله من يوصل ال stand مالتي مالت التصوير راح اسوي لكم روتين تنظيف الحديقة وتنظيف البيت، لان اني كلش هالايام هواي ما منزله، يعني فيديوهات ما منزله، روتينات ما منزله، مقصرة وياكم، اعذروني بسبب ال stand مالت الكاميرا مثل ما قلت لكم مكسور عندي. ان شاء الله بس يوصل ال stand الجديد ابدي اصور لكم. شوفوا الاجواء، شوفوا المطر. هاي شجرة البرتقال تتذكروها من قلت لكم عليها؟ بدي هنا هاي الياس. ريحة الياس كلش طيب. توتة، قولي شلونكم على المتابعين، سلمي عليهم، سلمي عليهم. تحبيهم؟ شو تقولي لهم؟ قولي مشتاقة لكم؟ الله، شنو الشمسية الحلوة؟ من اشتريت اياها؟ بابي؟ يلا نقول لهم مع السلامة لو لا؟ ها؟ مشتاقة لهم انتي؟ يلا قولي لهم سوونا like واشتراك بالقناة. سوي لهم like. اشتراك بالقناة. أني أنتظر بس يوقف المطر حتى أغسل الحديقة، لأن مثل ما تعرفون المطر وهاي والطين وطبة وطلعة من البيت، فالحديقة تصير كلش وسخة، فأنتظر بس يوقف المطر إن شاء الله أغسلها للحديقة. يلا حبايبي، بس حبيت أوضح لكم. صوت المطرات كلش مزعج، لأنه إحنا على شارع عام، فدا تسمعون صوت سيارات وصوت دراجات هاي المطرات، فإزعاج إزعاج والله العظيم إزعاج. فالمهم انتظروني إن شاء الله فيديو جديد، وأحبكم كلش هواية، وانتظروني. مع ألف سلامة.